أديت تم زوارت زوين سيات البان أديت تقدر الزفت إنشراف إسرتان لمسو السنة مزيغ أياون مكناس حميد وعضوش مصطفى وسيا أديت تقدر الزفت دخاتات إمزداغني ميض نايقيمان حضرت من العامين أسبوستات كيمان إكاغيب سنايت يخان إذا جوز هو يفتن إذا تافوي تافتن إذا ضمزار يفتن إذا أخرام يفتن الميرس Deur des Zerfans. اسفو انت غنساير تجاغوان اما نغدو لتماتنا هذا ونتيني يان ووان
أزلنون أزل السلام عليكم أيتوني في ستوني فاركني نتشكر بهرة بهرة نتشكر مهرجان نتشكر الحفلات نبو جابر أركنا نتشكر باينة باين نكوني ندات سيس من نوسو فبراير 96 التيسين المعيش دانا نعيش أفلان كان الجبل اسم نسأل بان جماعة ميضر السلم يسنكرفس نلاقى الجبل يخوف عوضو أتباسون الصياع وري اللي ما يديك نغيس قسان وري اللي ما يديك ينان يخاص الحالي تنطوط إما زيرتنا تخوبا غادوط نغيا الطلوبوت نغيا الإسكانور تسيا الرملات تسيا مان تسيا كل شيء نغيا تزلايا ترفض ما زيرتنا لا تدركوش ما زيرتني ميضرور دا تغارور جون تقورا اللي تخدم شركات معادن ميضر السان نشرد ورنا نغول داخل الشركة يزرفان النق نغانا تقول يا وديانا السناي نموت هات نعنق السناي يخنق الشركة الله يهنيك تدو تكشم تسمى زيرتو قاد خنا دي تكشم تويد لي سيانور تقول يا اختي دي مين تدات وتدي المهم تقريبا داخل تزداد يرسكان كاسور يمشي داخل الناس زاد المعد نصلي نمشي اللي غنسن دانت من النار خير لقدام ان شاء الله نتمنى يتمنى يتولي في أدهية منكم إن شاء الله نشرين يعني جرس صباط نقول جانرا نجرس تمقرد نرى نجرس تقاتل نوصل 40 ريال ما يمكنش مشرين تاتي وتمين خصنا غير السبيطار خصنا غير فرملي داتي رزايا داتي لي غوشا من طوطا رصغرفنا الوردازات دان تقولي لي ناس تورط شملات السكوسني بردان نكوني خصنا غنشر هات ماشي تسوت نطوط ناس نتلعب ماشي مشكل لا نغوري شرانين ولا غوري وريازين وساولخ في الحقن ويعاوني وبدا داتينا معايا قداس نعتقل شعب خوض نقول دغنن قسما بالله وقت نتحوض يقرنا نديك قاس على عدس سمونيت خفت ما زيرتنا هارنتني غادي نصر ربي الملك نخف الحق هادي نصر سيدي ربي هادي زكز ربي العفو هادي زكز ربي الرحمت هادي رحم ربي ما يدي موت هرمت يستو النيف هار كنت نتشكر باينه هرمت هادي تفهمت هاد صغيرت هاد الغياخت مرام هادي السودي كلشي هاد ما يمكنش هادي هاد نجنس الهم ولا نجنس بوال مقارور النادي يجرا وديان والسلام عليكم كون نتشكر باينه أرى التنيغ سيدا بأنه أصدق البوكافر يمشي تخيس تحتفل ندا احتفل سنتيمتر فلان البان احتفل سندادان أفلان البان باش الدرار يعني يستنى وين تنجان أتموي ماشي تتسنى يلا الشكاك ونغد ساكتين عيت ودا ديال ورا الاستقلال سوا ولا يمشي دارنا الدكان جات ديال ولاد من التنيغ هو النضال نميض نتمنى هادي يعني اسفو يكون شيء يمازيغ السديس باش هذا الناس تمازيغ نصافلا التليت المية يمشي دارنا الدكان الطرزام انشراف النق دي مغناس نموسيد سلامة زيغ تكون شيء مغناس لا يتياسين كل شيء تخاف نضل ارسني مير ايتونيف اشويتني صراحه يتني اي يعني ديالي مزغوره اني يتسند نيتي ميض يتني اكلات الغيره يعني كان ديما راه تسند النظام
اشهو يمشي دارنا تجاتني مدرسه فوق يخصها درت اختي المخزن المنظومه المخزنيه الاعلام القضاء كل شيء دارت ندم لا تحاولت تفشل القضيه نميض ولكن قلنا النضال انه نمشي يعني القناعات انه تثبت ميسنت اقد مراري زرفان الناق مزقوره اللي غنق ديمشي بدا باش تجعلوا السنوي جاي يعني ارت نادى ديما يعني الافراج معتقلين ومستخبرين 96 مصطفى وشطوبات كلشي ما مازال تمزت يعني ظلما مغناس ومسال سنه مزيغ ارتز لغيان يعني وين وزولا خطاب يجمع انا زورنا اذا انت قلت اتسم كلشي اغطاف يعني يناظم يفستي باش تحلو تمازيرت يحلو يعني راي تمازيرت كلشي أزل دم الناس تحية نضالية مني أربين تحية بزاف أربين تشار أربين تشار يدغنا الذكرى تيس 80 أربين تشار ونتمنى يسهرنا خفويت ونتمنى يخدمنا خفويت نتمنى نجي تفن تقاليد نتمازير تفنونا نتمازير أربين تشار يميلي جانا أمازير أد الناضل أد ماشي يخسر ما ناضل يخفوينا لكن تفاعل كانت المرحله نجني نعرف نغيلا يا الحصار المخزن نسيتيت نجمين تزاك ذكرى نوا امواس كثير ندران دمواس تنسيتيت يقولنا يجتمعون تزاك يجتمعون الشركه ناينا بنخرج نايتشان طرات متمازك تشوفوا شيء ديال القريه تيزين اتولد نشر الجدود اللي غيموت نخبو يافا ولاد دي نشر هذا غزال جبال تا هذا كاينين هاو ما يديشني لان هتكون اقتصاد يسين ما إلا الدولة جبال دا كلشي أينك ينعجب المجافر دي اقتصاد نيسين دي اقتصاد نيسين يتنت الحوايج هاد نيسين رجال المقاومة ولا غيناضل النعت ولا غيموت نخفو يافر هتولي سموتني مشينا غتسنى إلا غيزرين الدواز هتورينا عدال مشيت خدمي ورينا عدال هاد نشيرن هاد نشير لا غزال لا جبازن كان الصندوق مشيت خلينا جواز السلطة كلها يتربان انت زنواز ولا خاطر يتربان ارنتيني انا دير زم ربي المعتقلين اللي مازيغ المعتقلين نوسخ في بلاد 96 ارنتيني براشا ارنتيني ستوبي وشد عندي اعتقالات ارنتيني كل اللي اعتقالات تولي خشمت تولي غبين توالو اقنقيم اتوبدات يمشي دا 60 غتخصد بالدين تبدا نورياز الحديد يخصو تبدا كيطوي زوان من الشيخ تبدا نورياز الحديد تريد الهضره تاعها غتنتوحكا غنكشري تولي فات نيتني اي 60 غنكبعدا نيتني السدس نيتني يحرك شويه كاين اللي خاف القريب هنا يخصها على هزا يدير نخسف لنا وتنمي فنون العام غدا نهرو خوينا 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 يقدم لنا اي داتو رجيوي الهضره خصها هرو التيني تحيات الخيز الزوا العار البلطاج لا غور غادي لكن متغرضنين اي بيت لا ستي لا يشتري البلطاج ولكن تحيات الخيز الزوا العار اشكو لا تدريس ما يدير معنا صدقنا الرواد الشباب غلط ماشي نادي هنايا الضروريه كلشي هروات غلط تخسر نهرو نيت نهرو تنمر نون هذه تغور عيد